السلام عليكم الشيرات، كي راكم مليح؟ الحمد لله يا ربي. شوفوا الشيرات، اليوم جبت لكم غير الشبوب، غير الشبوب، غير الشبوب. البنات اللي باغية تجهز، انا بنت خويا راهي تجهز عليه، راه عنده واحد les caftans الشيرات ما شاء الله. الشيرات انا شريت هذيك البدعية اللي أنا كنت نصور فيها الاولى، دارتها 600 الف، شابين بزاف البنات وعندها سومه ما شاء الله. البنات ما نطولش على خواتاتي، هاد الحانوت راها عند وين ما صورت les sabots البارح. هذا الفيديو فيديو تاع البارح في نهار واحد، راه جاي قدام garage Peugeot، مقابل الحانوت تاع بزاوش. شوفوا البنات، عنده واحد البدعيات، عنده واحد المنصوريات، عنده واحد les caftans يا بنيتي، بدعيات تاع القطيفة يهبلوا يهبلوا يهبلوا، والاسعار تناسب الجميع. العرايس اللي بيت عيد، اللي بيتنفس، اللي يا ودي سكتي برك، اللي بيت يروح للسابع، اللي بيتعرس، اللي بيتجهز، راه ما شاء الله. قلت لكم انا بنت خويا راه باغي يتجهز من عنده. شوف بدعية كريك شابه البنات، هاي تاني شابه، هذه تاني شابه، هذه caftan يهبلوا عندها. خليكم مع التصاوير، فرجة ممتعة للجميع. إلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله.